حتى جاء شهر أغسطس من عام 1499. في هذا الشهر تقدم دوغا جمهورية البندقية ليلاقي أسطول البحرية الإسلامية المجاهدة بقيادة البطل كمال ريس في معركة تاريخية اسمها معركة زونكيو البحرية. تذكروا معي هذا الاسم جيدا، معركة زونكيو البحرية. هذه المعركة غيرت من تاريخ المعارك البحرية للأبد. فكعادة المسلمين في الابتكار والاكتشاف والتطوير، حضر كمال ريس مفاجأة لم يكن الإيطاليون يتوقعونها، فقد استخدم المجاهد المسلم كمال ريس لأول مرة في التاريخ المدافع في المعارك البحرية، لتصبح المدافع بعدها سلاحا من أهم أسلحة السفن في العالم. وبعد 4 أيام مباركة هي عمر تلك المعركة 12 والعشرين 22 و25 من شهر أغسطس لعام 1499 استطاعت البحرية الإسلامية المجاهدة لآل عثمان بقيادة القائد العملاق كمال ريس من سحق قوات العدو. في هذه المعركة التي كانت أول معركة في التاريخ تستخدم فيها المدفعية في المعارك البحرية، ألم أقل لكم أن تاريخ الأرض هو تاريخ الإسلام؟